مثل ما معروف ب 15 تشرين الاول هو يوم العالمي للعصا البيضاء للمكفوفين. هيدي العصاية نحن بنستخدمها لنمشي وهي بتقلنا طريقنا. هلا طبعا في اشكال وانواع واحجام من العصايات، حسب الشخص وطوله وحسب العصاية يعني. هلا نحن بكوني انا ناجحين، الطرقات عندنا منا مؤهلة للاشخاص المكفوفين تيقدروا يحملوا عصاية ويمشوا فيها على الطرقات. يعني فيها كثير جور وفيها قصص. فنحن بس اذا في مجال انه انا بحكي باسم المكفوفين بشحيم، اذا بنقدر نطلب من بلديه شحيم اذا بيشتغلوا ليأهلوا يظبطوا الطرقات، ما بس البرا والطرقات الداخلية بالاحياء، لتصير سهلة نحن نقدر نظهر ونقدر نمشي بالعصايه البيضاء لحالها بلا ما نعوز حدا، ونمشي ويكون حدا عم يساعدنا، نصير مستقلين ويكون معنا هيدا العصاية هي بتساعدنا. بس نحن بدنا كمان طرقات تكون مؤهلة لنقدر نستخدم العصاية بهيدي الاماكن. فنحن نطلب من بلديه شحيم، اذا في مجال هن يبرموا بالاحياء، يشوفوا الطرقات اللي بدها تزبيط ويساعدونا ويأهلوا لنا اياها لنقدر نحن نمشي وما نعوز حدا، نكون مستقلين بحياتنا.